هو مصدر زيديني أكثر لكي بالنور أظهر ودمت خير غارس يا أجمل المدارس ودمت خير غارس أزهو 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 يعلو جناحي. الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم موديل جديد تيرموديناميك ان شاء الله اللي غنطرقوا فيه الخمسه لي شابيتر الاول جينيراليتي sur les systèmes thermodynamiques, chapitre numéro 2 le premier principe de la thermo, chapitre numéro 3 le deuxième principe de thermo, chapitre numéro 4 les fonctions thermodynamiques, chapitre numéro 5 les machines thermodynamiques. بالنسبة للشابيتر نيميرو 1 غنشوفو فيه لا جينيراليتي ديال لي سيستيم تيرموديناميك. غنبداو بالسيستيم نيميرو 1. إذا بالنسبة للسيستيم اوفير، un système ouvert c'est un système qui peut échanger de l'énergie et de la matière avec le milieu extérieur. كنلاحظوا هنا قالك بان سيستم اوفير هو السيستم اللي يمكن ليه يتبادل لينا الطاقه والماده مع الوسط الخارجي. ركزوا لي هنا كيتبادل الطاقه والماده لينيرجي اي لا ماتيير افيك لو ميليو اكستيريور. شوفوا لي سيستم الاخرين وركزوا لي على هذا الاختلاف. هنا غيكون اختلاف بين لي سيستم الاخرين. تبعوا معايا دابا ندوزو سيستم فيرمي. إذا ندوزو système fermé. Qu'est-ce qu'un système fermé? Système fermé, c'est un système qui peut échanger de l'énergie avec le milieu extérieur. إذا هنا كنلاحظوا بأن système fermé هو système اللي يمكن ليه يتبادل طاقة مع الوسط الخارجي. طاقة هنا طاقة والمادة. أما système fermé فطاقة فقط. هذا هو الاختلاف ما بين système ouvert اختلاف بين سيستم هذا اختلاف بين سيستم اوفير et système fermé. ندوزو السيستم الاخر ou système isolé. Système isolé c'est un système qui ne échange ni l'énergie ni la matière avec le milieu extérieur. إذا هنا عندنا ni l'énergie ni la matière avec le milieu extérieur. إذا نعاودو نقولوا بأن سيستم اوفير كيتبادل لينيرجي ولا ماتير افيك لو ميليو اكستيريور. سيستم فيرمي كيتبادل لنا غير لينيرجي افيك لو ميليو اكستيريور. سيستم ايزولي كيتبادل لنا ما كيتبادل لنا ني لينيرجي ني لا ماتير افيك لو ميليو اكستيريور. من هاد الثلاثه كنظن بانهم مفهومين. ندوزو لي فاريابل ديتا. شكون هما لي فاريابل ديتا؟ هي بي تي et V. شنو هي P؟ هي la pression, T c'est la température, V c'est le volume. بالنسبة ل P pression الوحدة ديالها هي باسكال، température هي كيلفن، volume هي المتر مكعب. هادشي هادو ضروري خصكم تعرفوا الوحدات ديالهم. pression باسكال، température كيلفن et le volume avec le mètre cube. عندنا لي فاريابل ديتا. لي فاريابل ديتا يمكن يكون انتنسيف. شنو هي اكستنسيف؟ انتنسيف هي لا تمبيراتور اي لا بريسيون اي كونستانت، في حين اكستنسيف كيكون فيها لو فوليوم فاريابل متغير. نديرو اكزامبل في هاد القضيه تاع انتنسيف اكستنسيف. نديرو مثلا عندنا واحد اناء ديال الماء فيه مثلا 3 لتر وفيه مثلا 220 كلفن سي لا تمبيراتور بلس مثلا 4 لتر اللي فيه حتى هو 220 ولا نديرو 3 لتر باش تفهمو اكثر. اش تعطيني اناء فيه شحال؟ فيه 6 لتر والدرجه تبقى هي هذيك. شنو كنلاحظوا في التجربه كامله؟ كنلاحظ بان لو فوليوم ني با كونستون في حين ان لا تمبيراتور اي لا بريسيون اصلا غتكون كونستون. هذه المعايير انتنسيف اكستنسيف في هذا ليكزامبل. ركزوا معايا هنايا حيت هاد القاعده نعطيكم قاعده ماتيماتيك غنستخدموها في الترموديناميك. منها غادي نخرجوا قاعده ديال الترموديناميك.
عندنا f x y c'est une fonction à deux variables اللي هما x و y و d de f هي différentiel total. عندنا قاعدة كتقول d de f كتساوي لا variable f على x d de x y d de x زائد variable f على variable de y ديال x d de y. هنا في هذه القاعده هذه غنستعملوها بالضبط في لي فاريابل ديتا اللي هما بريسيون تمبيراتور اي لو فوليوم. بالنسبه ديفيرونسيال بارسيال اللي عندنا كيكون فيها لو اكس افيك y بحيث ان هاد y كتكون كونستون. هنا y كونستون وهنا x كونستون اللي كتكون هنا كتكون كونستون. فاهمين على هذه؟ دابا ندوزو نطبقوها في لي فاريابل ديتا. اذا نطبقوها في لي فونكسيون ديتا. لي فونكسيون ديتا ا دو فاريابل. بالنسبه بريسيون كيكون لي فاريابل ديالها هي في لو فوليوم اي لا تمبيراتور. لو فوليوم بريسيون تمبيراتور بريسيون اي لو فوليوم. هادو هما لي فاريابل اختارينا ديال لي فونكسيون ديتا ثلاثه. بريسيون عندها الفوليوم ديال تمبيراتور كيفاش غنديرو لا ديفيرونسيال ديالها. اذا هنا تاع الديفيرونسيال ديال لا بريسيون هي variable p sur v d de v و p sur t ديال d de t بحيث ان t هنا كتكون كونستون و v كونستون. كيفاش درنا هذه؟ طلقا من الديفيرونسيال اللي وريتكم ديال لا فونكسيون ا دو فاريابل اكس و y كنحطو p فوق بجوجهم كنديرو لي فاريابل اللي هما ديالها v et t. ها هي v و t وهنا كتكون العكس ديالها. كانت هنا v كتكون هنا t ولا كانت هنا t كتكون هنا v. اما هنا كنديرو نفسها اللي عندنايا اللي عندنا هنا وهذه كتكون نفسها اللي عندنا هنا بحال هكا كنكتبوا لا ديفيرونسيال. دابا ديروا بوس الفيديو وجربوا انكم ديروا الفوليوم و تمبيراتور من بعد شعلوه وشوفوا واش عندكم صحيح ولا لا. الا كان عندكم خطا ماشي مشكل راه من بعد غادي تولفوا وغادي تجيكم سهله وتولوا تعرفوا لها ان شاء الله. اذا فإن d de v هي v sur t p d de t d v على dp d t ديال d de p d de t كتساوي d de t على d de p ديال v ديال d de p زائد d de t على d de v ديال p d de v. وكما قلت لكم لا كونستانت p كونستون t كونستون كاع اللي كاينين في هاد البلاصه كيكونوا كونستون. هادو كونستون هادو في كونستون تي كونستون هنا كتكون بي كونستون هنا كتكون تي كونستون في كونستون هنا بي كونستون. كنظن بان هادو ساهلين مجرد قواعد خاصكم تعرفوهم ماشي شي حاجه اللي معقده. دابا كنظن اننا نتوقفوا هنايا ان شاء الله. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديوهات ديالنا عند كاع الناس اللي كتعرفون لي بروميير اني وفي نفس الحاجه ديكور. مرحبا بكم في هذه القناه. ما تنساوش تدعمونا بالاشتراكات كما كتشتركوا عند قنوات اللي كتنشر الترفيه. اشتركوا كذلك في قنوات اللي كتنشر العلم وكتفيدكم. نتمنى لكم دراسه في الجامعه تكون دراسه سهله ومليئه ان شاء الله بالنجاحات بالتوفيق. الى اللقاء.